السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده موقع جميل اسمه اسك جان او موقع اسمه جان دوت اي اي. تقدر انت تسطبه عندك على الجهاز. تمام، تقدر تقول له عايز اعمل داونلود فتبدأ يسطبه لك. تمام، انا سطبته قبل كده. تمام. تقدر تيجي هنا وتقول له انا عايز اسطب مثلا ويندوز، لا عايز ابل، عايز اسطب لينكس، مفيش مشكله خالص. دي الواجهه بتاعته، زي ما تلاحظ ان هي عامله زي شات جي بي تي وجيميناي. لكن هنا بيديك ان انت تتعامل مع اي نموذج ذكاء صناعي انت حابب ان انت تتعاون معاه. تمام، بيقول لك في اكتر من 4 مليون داونلود. كده بقى عندك نموذج ذكاء صناعي موجود عندك على الكمبيوتر بتاعك، مش متوصل او مش بتتكلم مع شات جي بي تي. تمام. ايه الموديل اللي موجوده دي؟ اشهر اللي موجود عنده زي ما انت شايف، اللاما موجود، مسترال، كوين، ديبسيك، جيما، كيمي، كلاودي، كل الحاجات المشهورة موجودة. تقدر انت توصله بالجيميل، بالامازون، بجوجل. هيقدر ان هو ياخد الداتا ديت بحيث لما تسأله اي سؤال يجاوب من خلال الداتا اللي هو اتعلمها منك. يعني مثلا ممكن تقول له انا عايز اطلع رحلة يوم الاحد اللي جاي، يقول لك لا عندك اجتماع في اليوم دوت. هو عرف منين؟ ان هو شاف الايميلات بتاعتك وشاف المواعيد بتاعتك. فانت شوف ايه الحاجات اللي انت عايز تربطه بيها. تمام. طيب انا سطبته اهوت. بيقول لي عايز تسطبه لوكال موديل ولا عايز ان انت تبدا ان انت تساله. فممكن تسطبه لوكال موديل او سيت اب ريموت بروفايدر زي ما انت عايز. تمام. بيقول لي هل تسمح ان الداتا بتاعتك دي تشاركها معانا بحيث ان احنا نطور نفسنا ولا لا؟ زي ما انت عايز، ممكن تقول له allow او ديناي زي ما انت عايز. وممكن تدخل هنا وتشوف الاعدادات بحيث ان انت تتحكم فيها اكتر. تشيك فور ابديت، انا لسه بسطبه فاكيد ملحقش. دي اللغات المدعومه. تمام. الداتا فولدر بتاعك اهوت. سبيل تشيك، لو انت غلطت في كتابة حاجة يبدأ ان هو ينبهك. تمام. اتاشمنت، تقدر انت ترفع الاتاشمنت. تمام، لو انت عايز تقفله ممكن انت تقفله. ممكن تكون انت الاي تي بتاع الشركة وعايز ترخم على الناس وتخليهم ما يشيروش الملفات بتاعة الشغل، فده من حقك. الانترفيس، لو انت عايز تعدل في شكل الانترفيس والالوان بتاعتها. هنا ممكن تقول له انا عايز اشارك معاكم الداتا او لا. دي كل موديل اللي هو بيقدمها. ممكن لو في حاجه انت مش عايزها ممكن تقفلها. ده المساعد، الشورت كات، الهارد وير، الام سي بي سيرفر. دي بتديك امكانيات هائله. تمام. فممكن تقول له allow لكل حاجه او تبدا انت بقى تختار ايه الحاجات اللي انت عايز ان انت تدعمها. يعني على سبيل المثال هنا بتزود امكانيه على الذكاء الاصطناعي بتاعه. يعني ممكن تلاقي في حاجه مثلا هو مش بتتجاوب معاه فيها فتقول له زود لي الحاجه دي. تمام. فممكن مثلا جام براوزر ام سي بي ده بيدي قوه للشات جي بي تي اللي موجود او للذكاء الاصطناعي اللي موجود. تمام. ممكن تقول له فعل كل الام سي بي فهيديك قوه خارقه. ممكن مثلا يكون في حاجات بتوصل بحجز المواعيد، في حاجات وهكذا. فانت تبدا انت تختار او تبدا انت تسطب. تكون انت قرات مثلا ان الاداه دي انت محتاجها فتسطب الحاجه بس اللي انت محتاجها. طيب ممكن اجي هنا نيو شات واقول له كويك ستارت فيبدا ان هو يحمل لي الجام موديل. او تقول له سطب لي بقى اللوكال عندي على الجهاز بتاعي. تمام. دي بقى الحاجات اللي انت ممكن تعمل لها داونلود. انا عايز احمل مثلا دوت او دوت. لازم تقرا بالظبط التفصيل ايه الفرق بينهم. في حاجات بتبقى قويه جدا بس بتاخد مساحه كبيره، بتبقى بطيئه لان كل شويه يبدا ان هو يتجاوب معاها. انت زي ما انت شايف المساحه المتوسطه 2 جيجا، من 2 ل 5 جيجا. في حاجات تبقى 11 جيجا. تمام، فحسب اللي انت محتاج ايه. ممكن والله طب انا عايز هجرب مثلا دوت. تمام. ممكن تقول له داونلودد. ايه الحاجات اللي انا حملتها قبل كده؟ لسه انا ما حملتش حاجه. تمام. انا معتمد على الأولامة والأولامة كويس معايا، بس مفيش مشكله اجرب الجين دوت اي اي. خليني اجرب دوت. انا قلت له انا عايز الماست داونلود الاكتر حاجه الناس بتسطبها، فبيقول لي ان ده اكتر حاجه الناس بتسطبها وجايب لي عدد التسطيبات. تمام. طيب انا هجرب الميني. الفكرة ان يبقى عندك نموذج خاص بيك، مش بتتكلم مع شات جي بي تي اللي هو مع الناس كلها. ده خلاص
يتعرف عليك ويبدأ ان انت تسأله 100 سؤال في اليوم في الساعة. مش هيقولك انت خلاص كده زهقتني، اخدت الحد الاقصى ليك. لا، انت ده متخصص ليك انت. يعني التاني بيخدم على ناس كتيرة، فممكن يقول لك ايه، والله انت سألت النهاردة 100 سؤال وده كافي، ما تسألنيش تاني. لازم يعدي مثلا 5 ساعات او 24 ساعة. لا، هنا معاك طول الوقت. فدلوقتي انا سطبت اللي هو اللوكال. تمام. ممكن اسأله بقى اي سؤال. هقول له ماذا تعرف عن آه، مخاطر الذكاء الاصطناعي. فهو فعلا كده جاوب اهوت وفهم السؤال، وقال لك في مشكلة الانحياز، وفي ممكن استنتاجات غير صحيحة، وممكن يكون في نوع من انواع الخداع. فبدأ ان هو يجاوب كده. احنا سطبنا وعملنا شات جي بي تي او عملنا جيميناي خاص بينا. تمام. نقدر ان احنا نستخدمه طول الوقت. ممكن تكون مثلا عايز تعمل مقالة، تعمل بحث علمي، تلخص حاجة، فده شغال معاك ال 24 ساعة.